انا حابة نفهم، اسمحي لي اسمحي لي حاجة دقيقة، انا حابة نتخيل ونفهم كيفاش ترقد هنا، كيفاش تفرش. انا حابة وين ترقدي، وين راهي بلاصتك، وين راهي بلاصتك؟ كنت راقده هنا تبارك. وين لك كيفاش ترقدي هنا، وين راهي بلاصتك؟ نرقد هنا، حط رجلي تدخل ولا عرالي وتياكلوا ويدقشوا ويدقشوا حتى شبعوا صدره. كي ضربوك كنتي هنا؟ إيه. كنتي هنا راقده؟ إيه. لا حول ولا قوة الا بالله. اكوام، الاكوام هادوما تاع الحوايج. شتا نرقد هنا. وعلاه كي دايرة كاع هاد الحوايج هنا؟ شتا كيكون شتا نرقد هنا. وكي تكون بلا ترقدي برا؟ كي تكون سخان الحمان تاكلي برا. برا. هنا عندكم خطر الجرذان عفوا، هنا عندكم خطر الافاعي، كاين النمل، كاين السخانه، كاين الرتيله، كاين كلش. شوفوا صح هاد الحصة ربما مدتها حتكون قصيرة بزاف من الزمن، ولكن معناها، ولكن قوتها، ولكن le message fort اللي حيكون من خلال هاد الحصة يكفي انه معليش تكون يا لو كان في.